سبراي ايفر شيلد الدرع الواقع من الروائح الكريهه في الابطين مهم جدا، وتنعرف بانكم بزاف تتحمقوا عليه بحالي. فهو كيف ما تعرفوا خالي من الكحول، خالي من لي سيل دالومنيوم اللي عرفنا مؤخرا بانها مضره للبشره ديالنا، تحافظ على اللون والاشراقه ديال البشره اللي كاينه في الابطين، ما تيسدش لينا المسام ديالنا، والالوي فيرا اللي فيه تضمن ترطيب للبشره، لذلك تتبقى لنا صحيه ومنعشه.